السلام عليكم. اليوم غنديرو واحد اكزرسيس على لا باريتي دان نونتيي. لا باريتي دان نونتيي هي الزوجيه، يعني غنشوفو واش هو بير ولا امبير. بالنسبه للمثال اللي عندنا قدامنا غنديرو ليتود ديال هاد العدد. اون 28 et 400 paires. Or, le produit des nombres impairs, des nombres pairs et pairs. Alors, يعني شنو تنقصد بها سميتو؟ يعني الضرب ديال عددين زوجيان تيبقى زوجي. يعني نومبر إلا ضربنا مثلا بحال هكا 4 في 4 هي 16، ولا حتى عدد فردي في زوجي، المهم يكون فيه زوجي تساوي 20، يعني تيبقى بير. دونك الوغ غتكون عندنا 28 و 3، حيت 28 هي 28 مضروبة في 28 مضروبة في 28، يعني كاينة فيها واحد العدد بير، دونك غيبقى بير. Et 4 à la puissance 6 sont pairs. يعني تحت هادو حتى 4 و 6 هي 4 في 4 6 د المرات، دونك برودوي. اي لا سوم دو نومبر بير، يعني عندي والجمع ديال عددين زوجيين تيبقى زوجي. اي لا سوم دو نومبر بير et pair. Alors A est pair، حيت A هي مجموع ديال عددين زوجيين اللي هو 28 و 3 زائد 4 و 6، دونك غيبقى pair. شوفوا عاوتاني هذا ليكزومبل. On a 25 et un pair، يعني فردي. Et on sait que, voilà là, que le produit, يعني الضرب des nombres impairs et impairs، يعني الضرب ديال أعداد فردية امبير. مثلا 3 في 7 تبقى هي 21، يعني فردي تيبقى فردي. دونك حيت 25 على بيسونس 7 هي عدد الضرب ديال الأعداد الفردية، دونك 25 على بيسونس 7 est impair. Or, la différence de deux nombres de parité différente، يعني الفرق ديال العددين اللي واحد فيهم زوجي وواحد فيهم فردي، اللي ماشي هما عندهم نفس الباريتي. de parité différente، la différence de deux nombres de parité différente est impair. بحال هكا غيبان لنا مثلا 7 ناقص 4 مثلا، يعني باريتي ديفيرونت، هذا امبير وهذا بير، يعطينا 3 مثلا اللي هي امبير، دونك في هذه الحالة تيبقى امبير. دونك بي اي امبير، حيت علاش عندنا هذا امبير ناقص بير تيبقى امبير. شوفوا الحالة ديال عاوتاني ديال النومبر اللي هما ماشي عدد باين زعما محسوب، يعني ديبون دو ان. عندنا سي إيكال ا 2n كاري بلس 8n بلس 6. On a سي إيكال 2n كاري بلس 8n بلس سي. كيما تلاحظوا هنا هذا زوجي يعني بير غنعملو غير بجوج فاكتور دو n كاري بلس هذا غنخرجو من هنا تولي 4n بلس 3، يعني s'écrit sous la forme de K avec
K تتساوي هي N carré plus 4N اللي هي normalement appartient à N. Donc, C et PA. نشوف un autre exemple. نشوف D D تتساوي N facteur de N plus 1. اشنو تنلاحظوا هنايا؟ كاين الضرب ديال عددين متتابعين، يعني كاين ان وكاين ان بلس ان موراه. بحال عطيت مثلا ان جوج غيولي ان بلس ان هي ثلاثه، يعني متتابعين. قلنا ان et n plus 1 d'un nombre successif. يعني ولا consécutif يعني متتابعين. alors n ou n plus 1 est pair. يعني واحد فيهم مادام كانوا متابعين واحد فيهم غيكون بير. الا كان هذا فردي غيولي هذا زوجي، الا كان هذا زوجي غيولي هذا فردي. دونك leur produit est هنا غندير اي لوطخ امبير باش يبان بلي دونك leur produit est بير. حيت فاش يكون عندنا عدد زوجي مضروبه في اي عدد تيبقى زوجي. دو دي اي بير. نشوفوا un autre exemple من نفس الشكل. on a E égale 3n carré plus 5n plus 6 اللي هي نورمالمون هي نقدرو نكتبوها هي 3n carré plus 3n plus 2n plus 6. بالنسبة لهاد 5 فرقتها ولات 3n plus 2n تتساوي. بالنسبة لهذا غنعمل غندير 3n facteur de n plus 1. هذا هو التعميل ديال هذا 3n facteur de n plus 1 plus 2 facteur de n plus 3 حسب داك اللي سابق، يعني الدير اللي حسبنا لقينا بلي هذا بير. قلنا نعتبرو بحال عندنا انطلاقا من السؤال اللي فات قلنا n facteur de n plus 1 est pair. دونك إلا كان ضربنا عدد بير في أي عدد فردي ولا زوج يبقى بير. دونك 3n facteur de n plus 1 est pair. Or 2 facteur de n plus 1 est pair et la somme ou la somme du deux nombres pair et pair يعني مجموع ديال عددين زوجيين تيبقى زوجي et pair. alors يعني من حيت هذا زوجي مع هذا زوجي دونك الجمع ديالو غيبقى زوجي اللي هو او. alors E est pair.